يا اخي انا مش عارف الزملكاويه دول بيجيبوا الثقه اللي عندهم دي منين. يعني بيصحوا كده الصبح عندهم ثقه في نفسهم، حاجه رهيبه، مع انهم ملط. يعني ما يطلع النهارده واحد، معرفش ده عضو مجلس اداره ده ولا ايه، اسمه مش عارف جمال العدل باين ولا مدحت العدل ولا مش حاجه كده، بيقول لك ان فتوح افضل ظهير في افريقيا، وكان غير مقبول انه يخرج من الزمالك. يا اسطى، انت بتجيب الثقة منين؟ بتشتروها؟ ولا دي انتوا بتصحوا الصبح بتبقى عندكم بيور طبيعي؟ افضل ظهير افريقيا منين؟ ارقامه ايه؟ تمام. يعني فتوح ارقامه ايه؟ فتوح لما تبص كده تلاقيه عامل 17 اسيست طول